السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدين الكرام، كيف حالكم وكيف صحتكم؟ أتمنى أنكم بخير وبصحة وعافية. أيها الإخوان، حاولت أن أشرح لكم قواعد المذكر والمؤنث في اللغة الأردية. وقبل بداية الفيديو، إن كنت جديدا على قناتنا فيرجى إتمام المشاهدة والانضمام والاشتراك والإعجاب. هيا لنبدأ الفيديو. المذكر اسم يستعمل للذكور كما هو المفهوم والواضح، نحو مرد، سلطان، عالم، والد وغير ذلك. والمؤنث اسم يستعمل للإناث، نحو أورد، سلطانة، عالمة، والدة وغير ذلك. التذكير والتانيث في اللغة الأردية ينقسمان إلى قسمين. القسم الأول التذكير والتانيث الحقيقي، والقسم الثاني التذكير والتانيث غير حقيقي. الحقيقي ما كان بإزائه مؤنث، نحو مرد، في إزائه في مقابلته عرد، وهكذا شير يعني الأسد، في إزائه في مقابلته شيرني. اللبؤة. التذكير والتانيث في غير ذوي العقول يكون غير حقيقي، ويعرف المذكر والمؤنث في غير ذوي العقول في اللغة الأردية بحجمها. إن كان الحجم صغيرا فمؤنث، وإن كان الحجم كبيرا فمذكر. مثلا طهار فهو مذكر لأنه يطلق على الجبل الصغير، على الجبل الكبير. طهار مذكر يطلق على الجبل الكبير. وطهاري فهو مؤنث لأنه يطلق على الجبل الصغير. طهار مكبر في اللغة الأردية، وطهاري مصغر في اللغة الأردية. والاسم المصغر في اللغة الأردية في غير ذوي العقول يكون مؤنثا، والمكبر في غير ذوي العقول يكون مذكرا. وقس على ذلك بيالا، وهو اسم مكبر ومن غير ذوي العقول، فهو مذكر في اللغة الأردية. وبيالي اسم مصغر، وحجمها أيضا يكون صغيرا، يكون أصغر من بيالا، من حجم بيالا. وأيضا بيالي اسم مصغر في اللغة الأردية ومن غير ذوي العقول، فهو مؤنث. وذلك كان درس اليوم. قد انتهينا، إن شاء الله سنلتقي على خير، وسنلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله. أسترعيكم الله تعالى إن شاء الله سنلتقي. مع السلامة.